أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا Maintenant d'une chanteuse emblématique, Diams, a connu le succès très jeune. Elle était à l'époque considérée comme le porte-drapeau du féminisme dans les quartiers. C'est plus tard, Inch'Allah. C'est le but. Et je pense que les femmes qui vivent dans des pays musulmans ont une chance énorme de pouvoir le porter. Et c'est pas une régression, c'est pas une soumission, bien au contraire. On le fait parce qu'on en a envie, on le fait avant tout pour Allah Azza wa Jal. On ne le fait pas pour son mari, on le fait pour nous-mêmes, pour se protéger du regard de l'homme, parce que c'est pas une, c'est une obligation, c'est pas une pseudo-possibilité, on peut, on ne peut pas. Donc voilà, donc Inch'Allah, avec de la patience, on pourra le porter toutes. Et vraiment, je veux passer le message par rapport aux personnes qui sont dans des pays musulmans, qu'elles ne pensent pas que porter le voile, c'est une soumission. Bien au contraire, il y a de nombreuses femmes qui sont voilées, mais qui font énormément de choses pour leur communauté, qui ne sont pas soumises, qui sont dans des associations. Et en France aussi, on le voit beaucoup, qui donnent des cours, qui sont très investis dans la vie associative, qui sont très investis dans la vie collective et sociale, et que c'est pas en soi une régression pour la femme. Inch'Allah, des sœurs pourront le porter suite à ce que j'aurais pu dire. Et peut-être venant d'une convertie, ce sera encore un autre poids. Si demain j'apprends que des sœurs ont porté le foulard parce que j'ai pu dire, Alhamdoulilah, Alhamdoulilah. Quoi dire d'autre? C'est Amin, Alhamdoulilah. Allah Azza wa Jal est grand. Peut-être qu'il faudra de la patience pour que ça revienne, que les femmes puissent. النساء الصيف تاخ وقفه مع نفسك. قومي ايتها الفاضله. يقين الله خافي من ربنا. اقنعني بالاسلام. النساء والصيف الدنيا حر وانا باستحياء شديد جدا اقول وكله قلع بنقول للنساء اتقينا الله ايتها العفيفه اتقينا الله خافي من ربنا ايتها العفيفه انا خايف تذكري ان تبتلي تذكري حصل بلاءات شديدة وكثرة الأمراض اتحجبي بقى قبل ما تنزل عليك عقوبة من ربنا. والله العظيم الشاب اللي انت فتنتيه في الشارع والله عمره في حياته ما هينفعك وانت على خشبة المسجد. هينفعك يعمل لك ايه؟ ولو دخلت القبر وهو كان بيحبك وبتحبيه في اكتر من كده والله لو عرض عليه 100,000 جنيه مقابل انه يقعد معاك في القبر ساعة واحدة بعد الموت هيرفض. شفت قد ايه؟ مش هينفعك الا عملك الصالح، ومن اهم اعمالك الصالحة كامرأة الحجاب.
عاوزين الأخوات يلبسنا الحجاب. الرسول يقول صنفان من أمتي لم أرهما أشد الناس عذابا ونساء كاسيات عاريات. أشد الناس عذابا البنت المتبرجة والمرأة المتبرجة عند الله يوم القيامة. امرأة أمرها ربها أن تحتجب تلبس الحجاب يعني. تقول لا هذه عاصية ليه كسرت أمر الملك. والله عز وجل لا يقال له لا. فلا ينبغي للمسلمة أن تقول أقنعني بالحجاب. ما ينفعش الأخت أو البنت تقول للوالد أنا مش مقتنع بالحجاب أقنعني بالحجاب. لا، كان مفروض تقدم سؤالا آخر على هذا السؤال وتقول أقنعني بالإسلام. المرأة اللي جاءت لأخي وحبيبي الشيخ محمد حسان لما كان في أمريكا شاب يهودي أسلم، فالشيخ حسان ربنا يحفظه سأل يعني أنت أسلمت وأنت ديانتك إيه؟ قال له كنت يهودي. قال له أمك أبوك ما قال له برضه يهود ومتشددين ومتعصبين جدا يعني. قال له طب لما كانش أسلم ما جابهم كده نشتغل عليهم. فقال له أبويا مسافر وأمي اللي موجود. قال له خلاص هات. فجت تاني يوم المرأة ولابسه خمار ودخلت على الشيخ ولابسه خمار. فتعجب الشيخ فقال له يا امك اسلمت يا واد؟ قال له لا ما اسلمتش. قال له امال لابسه خمار ليه؟ قال له اصل هي عارفه ان عيب انها تظهر قدام شيخ مسلم وهي متبرجه، فلبست الخمار مخصوص عشان وهي جايه. اهدي الرساله دي لكل اخت مسلمه مش لابسه حاجه يهوديه استحيت من بشر وانت لا تستحين من رب البشر. واقفة مع نفسك، اقفي مع نفسك وقفة صادقة وإن شاء الله هتطلع بنتيجة واحدة. أنا أمة لله، أنا أمة لله سبحانه وتعالى. اللي يأمرني بيه على العين وعلى الراس، لا يمكن أكسر كلام ربنا، لا يمكن أرفض كلام النبي صلى الله عليه وسلم. بيأمرني بالحجاب خلاص أتحجب. تحب النبي؟ نفسك تنصري النبي؟ نفسك تنصري الإسلام؟ البسي حجاب. والله العظيم لبسك للحجاب أعظم نصرة لدين النبي صلى الله عليه وسلم. قال تعالى وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. والمنى الغالية ما تخافيش، بنتك لما هتحجب هيجي لها إنسان محترم. بنصح اللي عامله لي كرنفال في الشارع لابسه قميص بتقولوا عليه بلوزه بامبا ونقاب ابيض ومش عارف بنطلون ايه في ايه نقاب ايه شروط الحجاب الا يكون زينه في نفسه. حجاب الموضة يعني الطرحة الصغيرة التي تلتف على الوجه فقط وترى الأخت ولا حول ولا قوة إلا بالله يعني قد رققت حاجبيها وقد وضعت بعض المساحيق الخفيفة وبعض المكياج الخفيف وهي تتصور أن هذا هو الدين وأن هذا هو الحجاب وما فيش مانع تكون عاملة الطرحة ونفسها كمان مثلا بلوزة ضيقة وبنطلون وتتصور أنها كده محجبة. هذا وهم وهذا خلل في المنهج وهذا خلل في العبودية والاستقامة لله تبارك وتعالى. بل على الأخت الفاضلة أن تصدق الله عز وجل. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن. يبقى هذا هو الجلباب طويل فضفاض غير ضيق غير شفاف غير معطر او غير مطيب وليس لباس شهرة. ده شروط الجلباب او الزي الشرعي او الحجاب الشرعي للاخت المسلمة. اوعي تخدعي. القدوة خديجة، المثل الاعلى خديجة وعائشة وام حبيبة وزينب والزهراء والصالحات من الصحابيات. تحب ربنا لو بتحب ربنا البس حجاب. وانا بقول لكل اخت والله لو بتحب ربنا بجد لا يمكن تعدي عليك الليله دي الا وانت عماله بتتقلبي على الجمر طول الليل كانك بتتقلب على الجمر. تقولي نفسي الصبح يطلع عشان اروح اشتري حجاب والبسه. لازم البس بكره حجاب. لو نويتي ان انت تلبسي الحجاب بكره ونمتي وانت اصلا مش لابسه حجاب تموتي، لو مت يعني تمام تبعثي يوم القيامه ان شاء الله كانك محجبه طول العمر مفيش اي مشكله خالص. تاخدي الاجر بالنيه انما الاعمال بالنيات وانما لكل امرئ ما نوى. قومي ايتها الفاضله ودثري العالم كله ببردتك ذات العبق المحمدي الطاهر بحجابك النبوي العفق الطاهر. بالله عليك بقى بعد كل ده ولسه مش عايزه تحجبي؟
لو كان نفسك بجد تخدمي دينك اتحجبي اتحجبي اتحجبي. لو بتحب ربنا اتحجبي اتحجبي اتحجبي. لو بتحب النبي اتحجبي. Yeah, boy.